أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أيضا عن بعض السرايا، فقد ورد في التاريخ ذكر سرية تعرف بسرية زيد بن حارثة. أرسلت هذه السرية في جمادى الآخرة من السنة السادسة للهجرة إلى بني جذام في الحسمى. كانت الحسمى مدينة لبني جذام على مسافة 8 ليال من المدينة، وبالنظر إلى وسائل السفر في ذلك الزمان كانت الرحلة طويلة نسبيا. يقول العلامة ابن القيم في زاد المعاد أن هذه السرية كانت بلا شك بعد صلح الحديبية، أي في السنة 7 للهجرة. وقد علق سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا على هذا الأمر بعد مراجعة كتب التاريخ المختلفة، فقال: في تعيين تاريخ هذه السرية هناك إشكال يجب ذكره، فقد كتب ابن سعد ومن تبعه من أهل السير أن تاريخ هذه السرية هو جمادى الآخرة من السنة السادسة للهجرة، واعتبر هذا صحيحا، لكن العلامة ابن قيم صرح في زاد المعاد أن هذه السرية وقعت في السنة 7 للهجرة بعد صلح الحديبية. ويبدو أن أساس قول ابن القيم هو أن سبب هذه السرية كما ذكر هو أن دحية الكلبي كان عائدا إلى المدينة بعد لقائه مع قيصر حين تعرض للسلب من قبل بني جذام. ومن المعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أرسل دحية برسالة إلى قيصر بعد صلح الحديبية، لذا لا يمكن أن يكون هذا الحدث قبل الحديبية بأي حال. هذا الدليل في حد ذاته واضح لا غبار عليه، وفي ضوئه تعتبر رواية ابن سعد مردودة حتما. لكن في رأي هذا العبد المتواضع هناك أمر لم يلتفت إليه العلامة ابن القيم، وهو أنه من الممكن أن يكون دحية قد ذهب إلى الشام مرتين للقاء قيصر. المرة الأولى قبل صلح الحديبية لغرض تجاري من تلقاء نفسه، والتقى بقيصر أيضا. وفي المرة الثانية بعد صلح الحديبية حاملا رسالة النبي صلى الله عليه وسلم، وربما اختاره النبي صلى الله عليه وسلم ليكون رسولا إلى قيصر لأنه كان قد التقى به من قبل. يؤيد هذا الأمر ما كتبه ابن إسحاق، وهو أن دحية كان معه بضائع تجارية في هذه الرحلة، بينما في الرحلة التي تمت بعد صلح الحديبية لا يظهر أي علاقة أو احتمال للبضائع التجارية. ومن الممكن أيضا أن تكون رحلته السابقة للتجارة فقط، وأن راوي ابن سعد خلط بين هذه الرحلة ورحلته الثانية، فأضاف من عنده
ذكرى لقاء قيصر والخلعة قياسا، والله أعلم. وفيما يتعلق بتفاصيل أحداث السرية، فقد قال ابن إسحاق أن رفاع بن زيد الجذامي جاء إلى قومه برسالة من رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوهم فيها إلى الإسلام، فأسلموا. وفي تلك الفترة كان دحية بن خليفة الكلبي عائدا من عند قيصر الروم، حيث كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أرسله إليه، وقد أهداه قيصر هدايا وخلع عليه ثيابا. فلقيه في الطريق هنيد بن عويس وابنه عويس بن هنيد. وحسب ابن سعد كان هنيد بن عارض وابنه عارض بن هنيد السليعي، والسليع فرع من بني جذام، فهاجما سيدنا دحية وسلبا منه كل ما كان معه إلا ثوبا قديما. فلما بلغ الخبر بني ضبيب، وهم قبيلة رفاع بن زيد وكانت أسلمت، خرجوا نحو هنيد وابنه وقاتلوهما واستردوا مال دحية. جاء دحية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخبره بما تعرض له، وطلب منه صلى الله عليه وسلم الانتقام من هنيد وابنه. فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة في 500 رجل، وأرسل معهم دحية أيضا. كان زيد يسير ليلا ويختبئ نهارا، ومعهم دليل من بني عذرة. وفي المقابل اجتمعت بعض قبائل بني جذام، منها قبيلة غطفان كلها، وقبيلة وائل، وبعض من سلمان، وسعد بن هذيم. وعندما جاء رفاع بن زيد برسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى قومه، كانوا في حرة الرجاء، وهي أرض حجرية سوداء في منطقة جذام. وكان رفاع في موضع يسمى قرى ربوة، وهي مكان في منطقة بني جذام. لم يكن رفاع يعلم شيئا عن هذه الأحداث. قاد دليل بني عذرة زيدا وأصحابه في الصباح مباشرة إلى مساكن هنيد وابنه ومن معهما، فهاجمهم الصحابة وحصلت معركة وسفك الدم الكثير، وقتلوا هنيدا وابنه، واستولوا على مواشيهم وإبلهم ونسائهم. كان هناك 1000 بعير و500,000 شاة، وأسروا 100 من النساء والأطفال. بعد هذا الهجوم ورد ذكر قدوم بني ضبيب، وهم فرع من بني جذام، إلى المدينة. فقبل أن يصل زيد إلى المدينة، وصل خبر حملة زيد إلى قبيلة بني ضبيب، فحضروا إلى النبي صلى الله عليه وسلم مع زعيمهم رفاع بن زيد، وقالوا: يا رسول الله، نحن مسلمون، ولبقية قومنا كتب الأمان، أي الذين لم يسلموا من قومنا قد كتب لهم أيضا الأمان، لكن جيشك الذي أرسلته هاجمهم وقتل بعضهم وأسر آخرين وأخذ الغنائم، ونحن مسلمون ولدينا كتاب أمان، فلماذا شملت قبيلتنا في هذا الهجوم؟ لماذا شن الهجوم علينا؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا صحيح، ولم يقدم أي تبرير، بل قال: إنما تقوله صواب، لكن زيدا لم يكن له علم بذلك.
وأعرب صلى الله عليه وسلم مرارا عن أسفه على الذين قتلوا، فقال رفيقه رفاعة بن زيد: يا رسول الله، ليس لدينا أي مطالب بخصوص من قتلوا، كان هذا حادثا نتيجة سوء فهم، ولكن ينبغي أن يعاد إلينا من بقي حيا وما أخذه زيد من متاع قبيلتنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا صحيح تماما، وكان هناك آلاف من الغنائم والإبل والمتاع و100 أسير. فأرسل النبي عليا فورا إلى زيد وأعطاه سيفه كعلامة، وأرسل إلى زيد أن يطلق سراح الأسرى ويرد الأموال المأخوذة من هذه القبيلة. فأطلق زيد سراح جميع الأسرى فور تلقي هذا الأمر، وأعاد أموال الغنيمة، كان المال كثيرا. اتهم المسلمون بأنهم كانوا يشنون الهجمات لجمع الغنائم، فهذا مثال يوضح المعيار الذي يريد الإسلام ترسيخه. أما اليوم فالمسلمون يقتلون بعضهم بعضا في العداوة، ناهيك عن حسن المعاملة مع الذين كان معهم العهد فقط. هناك سرية أخرى لزيد بن حارثة، حدثت هذه السرية في وادي القرى في رجب من السنة 6 للهجرة. حدث هذا بعد شهر تقريبا من سرية حسمى، حيث أرسل النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة مرة أخرى إلى وادي القرى. ورد عن وادي القرى أنه يقع على بعد حوالي 350 كيلومترا شمال المدينة باتجاه الشام. في رواية كان قوم من قبيلتي مذحج وقضاعة مجتمعين هناك، وقيل أيضا إن بعض عائلات قبيلة مضر كانت مجتمعة هناك، لكن لم يحدث قتال. لكن ابن هشام ذكر أن الصحابة واجهوا بني فزارة في وادي القرى، واستشهد عدة صحابة وجرح زيد جرحا شديدا، لكن الله تعالى أنقذه. وقد ذكر سيدنا ميرزا بشير أحمد أيضا في سيرة خاتم النبيين أن القتال حدث. ثم نجد ذكر سرية سيدنا عبد الرحمن بن عوف. بعثت هذه السرية في شعبان من السنة 6 للهجرة نحو دومة الجندل الواقعة على بعد حوالي 450 كيلومترا من المدينة في شمال المدينة قرب حدود الشام. ولقد روى ابن إسحاق ومحمد بن عمر عن عبد الله بن عمر بن الخطاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا عبد الرحمن بن عوف وقال له: تجهز، فإني سأرسلك في سرية اليوم أو غدا إن شاء الله تعالى. وكتب سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في تفصيل ذلك قائلا: أورد ابن إسحاق عن عبد الله بن عمر هذه الرواية الشيقة عن الاستعداد لهذه السرية والانطلاق لها. في أحد الأيام بينما كنا جالسين مع النبي صلى الله عليه وسلم، وكان من بيننا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعبد الرحمن بن عوف، حضر شاب أنصاري وسأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، من أفضل المؤمنين؟ فأجاب: أفضلهم خلقا. هذه علامة المؤمن، أي أن صاحب الأخلاق السامية أفضل. فالملاحظ أن مع الحديث عن السرية كان صلى الله عليه وسلم يتطرق إلى قضايا أخرى أيضا، وكانت من بينها بعض النصائح، وهذه النصائح ضرورية لنا أيضا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحسنهم خلقا. فقال: وأي المؤمنين أكيس وأتقى؟ قال صلى الله عليه وسلم: أكثرهم للموت ذكرى، وأحسنهم له استعدادا، أولئك هم الأكياس.
أما ما هو الاستعداد للموت هو خشية المؤمن لكي يتمكن من أداء حق الله ومن العمل بأحكامه سبحانه وتعالى. ثم أمسك الفتى الأنصاري وسكت. ثم أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خصال 5 وأعوذ بالله أن تدرك أمتي، لأنها ما أصابت قوما إلا وأهلكتهم. أولها: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. في هذه الأيام نرى هذا شيئا عاديا في العالم، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم قد استعاذ بالله منه. لذا على المسلمين خاصة أن يفكروا في هذا الأمر. وثانيها: ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. هذا الأمر أيضا يستدعي تفكيرا كثيرا، إذ عم الغش والخداع في المعاملات بين المسلمين على نطاق واسع. ليتهم يدركون ذلك، وعلى الأحمديين بوجه خاص أن يهتموا بهذا الأمر. وثالثها: لم يمنعوا زكاة أموالهم ولم يتكاسلوا ويتغافلوا عن إخراج الصدقات إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا، أي لولا رحمة الله بالحيوانات والمواشي لم ينزل المطر على مثل هؤلاء القوم بتاتا. وهذه أيضا من علامات عذاب الله تعالى، وعلينا أن نتعوذ بالله من ذلك، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أمرنا بالتعوذ من ذلك وكان يتعوذ منه. ورابعها: ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوهم من غيرهم فأخذوا بعض ما كان في أيديهم. وهذا العيب أيضا يوجد في المسلمين اليوم، كما هو ظاهر بين من أحوالهم. أسأل الله تعالى أن يرحمهم ويعيدهم إلى الصواب. خامسا: أنه إذا لم تحكم أئمتهم وعلماؤهم بكتاب الله، بل أفتوا بما ينافي الشرع ليا لعنقه كسبا لمآربهم، إلا جعل الله بأسهم بينهم ودبت النزاعات والحروب فيما بينهم. هذا أيضا نراه الآن في المسلمين، حيث عمتهم الفرقة والطائفية. نرى فيهم اليوم سيئات تعوذ منها رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله يرحمهم. الحق أن هذا الخطاب القيم للنبي صلى الله عليه وسلم خير تحليل لأسباب ازدهار الأمم وانحطاطها. فيه درس وعبرة لمسلمي اليوم إن أرادوا أن يعتبروا، ليتهم يفكروا في الأمر. أما أحداث هذه السرية فقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن عوف أن يسير بالليل إلى دومة الجندل، وكان جيشه معسكرا في الجرف، وكانوا 700 شخص، والجرف اسم مكان يقع على مسافة 3 أميال من المدينة ناحية الشمال. وكتب ميرزا بشير أحمد بصدد هذه السرية: كان نطاق تأثير الإسلام يتسع بسرعة الآن، وكانت دعوة الإسلام تصل إلى مناطق نائية في أنحاء أرض العرب، ولكن كانت المعارضة أيضا بدأت تشتد في تلك المناطق النائية. وكان القوم الذين يميلون إلى الإسلام يواجهون أشد الأذى من أهل قبيلتهم، وكان ضعفاء المسلمين منهم مترددين عن إظهار إسلامهم مخافة التعذيب والاضطهاد. فازدادت أهداف هذه المهمات القتالية، حيث مست الحاجة إلى بعث الكتائب إلى بعض القبائل لمساعدة من كان منهم يميلون إلى الإسلام بقلوبهم، ولكنهم كانوا مترددين في إعلان إسلامهم خوفا من ظلم أهليهم. وكأن الهدف من بعث هذه الكتائب هو إرساء الحرية الدينية التي يركز عليها الإسلام بوجه خاص. وتحقيقا لهذا الهدف بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في شعبان سنة 6 من الهجرة كتيبة تحت قيادة عبد الرحمن بن عوف إلى دومة الجندل الواقعة في منطقة نائية. وكان النبي صلى الله عليه وسلم نفسه قد ذهب إليها من قبل ذلك لإرساء الأمن. وهكذا فإن تلك المنطقة كانت قد دخلت تحت تأثير الإسلام قبل 2 من ذلك اليوم.
ولم تكن تعاليم الإسلام غريبة عن أهلها، بل من الأغلب أن شريحة منهم كانت تميل إلى الإسلام، ولكنها ما كانت تجرؤ على إظهار إسلامها مخافة المعارضة من قبل زعمائهم وأهل قبيلتهم. على كل حال، أرسل النبي صلى الله عليه وسلم في العام السادس من الهجرة إلى دومة الجندل سرية كبيرة تحت إمارة أحد صحابته الكبار عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه، وقال لصحابيه المقرب هذا: يا ابن عوف، إني أبعثك أميرا على سرية، فتجهز. فجاءه عبد الرحمن بن عوف في صباح الغد، فعممه النبي صلى الله عليه وسلم بيده عمامته، أي عمامة ابن عوف، ثم أمر بلالا أن يدفع إليه اللواء. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم جعل كتيبة من الصحابة تحت قيادة عبد الرحمن بن عوف، وقال له: خذ هذا اللواء يا ابن عوف. ثم قال صلى الله عليه وسلم: اغزوا في سبيل الله جميعا، قاتلوا من كفر بالله، ولا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا، أي لا تشوهوا جثث قتل العدو، ولا تقتلوا وليدا، فهذا عهد الله إليكم وسيرة نبيه فيكم. لعل الراوي نسي هنا ذكر النساء، إذ ورد في الروايات الأخرى صراحة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كلما أرسل سرية أوصاهم بألا يقتلوا امرأة ولا شيخا فانيا ولا رجال دين حياتهم مكرسة لخدمة دينهم. ثم بعد ذلك أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن بن عوف أن يسير إلى دومة الجندل، وليسعى أن ينتهي النزاع بالصلح والسلم، فلو كفوا عن الحرب والقتال وأطاعوا فهذا هو الأفضل. وفي هذه الحالة عليه أن يتزوج بنت رئيسهم إذا رضي بذلك. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم ودع هذه السرية، فخرج عبد الرحمن بن عوف مع 700 صحابي إلى دومة الجندل الواقعة على حدود الشام ناحية تبوك في شمال شرقي الجزيرة العربية. فلما وصل الجيش الإسلامي إلى الدومة، وجدوا أهلها في أول الأمر مستعدين للقتال، حيث هددوا المسلمين بالسيف، ولكنهم ارتدعوا شيئا فشيئا عن القتال بعدما نصحهم عبد الرحمن بن عوف. وبعد بضعة أيام أسلم الأصبغ بن عمرو الكلبي عن طيب خاطر، وكان نصرانيا وكان رأسهم، وذلك بدعوة عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه. وأسلم معه كثيرون من قومه كانوا على الأغلب مائلين بقلوبهم إلى الإسلام سلفا. أما الذين بقوا على دينهم فإنهم أيضا رضوا بالانقياد للدولة الإسلامية منشرحي الصدور، أي لم يكره أحد منهم على الإسلام، إذ لم يسلم كثير منهم، ولكنهم تعاهدوا على طاعة الحكومة الإسلامية. وهكذا انتهت هذه المهمة على أحسن وجه، وتزوج عبد الرحمن بن عوف من تماضر بنت الأصبغ بن عمرو رئيس أهل دومة الجندل، وذلك كما أمره الرسول صلى الله عليه وسلم، ورجع بها إلى المدينة. وبفضل الله وبركة دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم ولدت تماضر لعبد الرحمن بن عوف ابنا صار من المسلمين المخلصين الكبار، ونبغ في العلم والفضل حتى عد من كبار علماء الإسلام في عصره، واسمه أبو سلمة الزهري. وورد في ابن سعد في ذكر أبي سلمة الزهري: كان ثقة فقيها كثير الحديث. وعندما صار سعيد بن عاص بن أمية واليا على المدينة من قبل معاوية بن سفيان أول مرة، ولى أبا سلمة قضاء المدينة، وتوفي أبو سلمة في عام 94 من الهجرة وعمره 72 عاما.
ثم ورد ذكر سرية علي بن أبي طالب رضي الله عنه بفدك. وقعت هذه السرية في شعبان سنة 6 للهجرة. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا في 100 رجل إلى حي بن سعد بن بكر بفدك. وفدك قرية تقع على مسافة 6 ليال من المدينة بالقرب من خيبر. فتحت دون قتال خلال غزوة خيبر في السنة 7 للهجرة، وهي الآن مدينة كبيرة تشتهر بكثرة نخيلها وزراعتها، وتعرف حاليا باسم الحائط. بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لهم جمعا يريدون أن يمدوا يهود خيبر، فسار علي الليل وكمن النهار. ورد تفصيله في سيرة خاتم النبيين. إن الدمار الذي حل باليهود في المدينة بسبب خيانتهم وإثارتهم للفتن كان شوكة في قلوب يهود العرب كافة. وبعد غزوة بني قريظة التي انتهى فيها وجود اليهود في المدينة، أصبحت مستوطنة خيبر التي كانت أكبر مركز ليهود الحجاز مركزاً للمؤامرات ضد الإسلام. وكان يهود هذه المنطقة الذين عرفوا بالحقد الشديد والحسد والظلم نشيطين في محاولاتهم للقضاء على الإسلام والمسلمين. وفي شعبان من السنة 6 للهجرة وصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم خبر عن مشاورات سرية بين قبيلة بني سعد بن بكر ويهود خيبر ضد المسلمين، وأن بني سعد كانوا يجمعون قواتهم لمساعدة أهل خيبر. وفور تلقي هذا الخبر أرسل النبي صلى الله عليه وسلم سرية من الصحابة تحت قيادة علي رضي الله عنه، يسيرون ليلا ويختبئون نهارا حتى وصلوا قرب فدك حيث كان هؤلاء يجتمعون. هناك التقى المسلمون برجل بدوي كان جاسوسا لبني سعد. قام علي رضي الله عنه باعتقاله واستجوابه عن أحوال بني سعد وأهل خيبر. في البداية ادعى عدم معرفته وعلاقته بالأمر، لكنه في النهاية كشف كل الأسرار بعد الوعد بالعفو. ثم قاد هذا الشخص المسلمين إلى المكان الذي كان يجتمع فيه بنو سعد، وشنوا هجوما مفاجئا. نتيجة للهجوم المباغت فر بنو سعد من الميدان، وعاد علي رضي الله عنه إلى المدينة بالغنائم، وهكذا زال هذا الخطر مؤقتا. ثم نجد ذكرا لسرية أبي بكر رضي الله عنه التي كانت موجهة إلى بني فزارة. حدثت هذه السرية في السنة 6 للهجرة. كان بنو فزارة يسكنون في وادي القرى في نجد، ويقع وادي القرى شمال المدينة باتجاه الشام على مسافة تقريبا 350 كيلومترا. ورد في الطبقات الكبرى وسيرة ابن هشام أن هذه السرية أرسلت تحت قيادة زيد بن حارثة، ولكن يتبين من صحيح مسلم وسنن ابن أبي داود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عين أبا بكر رضي الله عنه أميرا على هذه السرية، حيث جاء في رواية صحيح مسلم عن إياس بن سلمة قال: حدثني أبي قال: غزونا فزارة وعلينا أبو بكر أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم علينا، فلما كان بيننا وبين الماء ساعة كان هناك بئر أو شيء آخر للماء، أمرنا أبو بكر فعسكرنا، أي نزلنا حيث أمرنا به قبل ساعة. ثم شن أبو بكر رضي الله عنه الغارة من كل جهة، فورد الماء فقتل من قتل عليه وسبى. وأنظر إلى عنق من الناس فيهم الأطفال والذراري، فخشيت أن يسبقوني إلى الجبل. يذكر الصحابة الذين كانوا معه ألا يصعدوا الجبل قبله بسرعة فيغيبوا عنه. قال: فرميت بسهم بينهم وبين الجبل، فلما رأوا السهم وقفوا، فجئت بهم أسوقهم وفيهم امرأة من بني فزارة عليها قشع من أدم،
قال القشع النطع: معها ابنة لها من أحسن العرب، فسقتهم حتى أتيت بهم أبا بكر، فنفلني أبو بكر ابنتها، فقدمنا المدينة، فبعث بها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أهل مكة، ففدى بها ناسا من المسلمين كانوا أسروا بمكة. هذه رواية صحيح مسلم. وكان شعار المسلمين يومئذ أمت أمت. يروي سلم بن الأكوع قائلا: قتلت بيدي في ذلك اليوم 7 رجال، وفي رواية أخرى قتلت 9 رجال، وسأتناول باقي الذكرى في المرة القادمة بإذن الله. في هذا الوقت أود أن أذكر بعض الراحلين. الذكر الأول هو للسيد طيب أحمد البنغالي، الذي كان من دراويش قاديان. توفي في 11 كانون الأول ديسمبر عن عمر يناهز 97 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولد في بنغلاديش. في عام 1942 نال شرف الانضمام إلى الأحمدية في مدينة دهاكا بعد ملء استمارة البيعة الرسمية. في عام 1945 حضر جلسة قاديان لأول مرة، ونال شرف لقاء حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه. نشأ في قلبه حب عميق لقاديان، حتى أنه لم يعد إلى وطنه بعد ذلك. درس لمدة 2 عام في الفصل الخاص للدعاة أثناء إقامته في قاديان. خلال هذه الفترة في عام 1947 انقسمت الهند، وقدم طلبا للبقاء في قاديان وقبل طلبه. خلال فترة الدرويشية نال فرصة أداء واجبات الحراسة في مواقع مختلفة. خدم في مكاتب مختلفة تابعة لهيئة صدر أنجمن أحمدية. عام 1955 أو 56 كانت الجماعة ضعيفة ماليا، فأعلنت هيئة صدر أنجمن أحمدية في قاديان أن الدراويش الذين يمكنهم كسب دخلهم من خلال العمل يجب أن يبحثوا عن عمل، لأن الجماعة لا تستطيع دفع الراتب لهم وتحمل عبئهم المالي حاليا. في ضوء هذا التوجيه فتح محلا للشاي خارج دار المسيح في السوق، وكان كثيرا ما يقدم الشاي مجانا للضيوف والفقراء. تزوج من سيدة مطلقة من كيرلا اسمها آمنة، وكان لديها ابنة من قبل. قام بتربية هذه الابنة، وقبل فترة عانى من آلام شديدة في ركبته، وأصبح المشي صعبا. نصحه الأطباء بإجراء عملية، لكنه رفض، وبدلا من ذلك ظل يدعو بتضرع شديد. يقول إنه رأى في المنام أن حضرة المسيح الموعود عليه السلام أطعمه بعض الأعشاب من مقبرة بهشتي. بعد ذلك اختفت تدريجيا آلام الركبة، وبدأ يحضر مرة أخرى إلى المسجد الأقصى والمسجد المبارك للصلاة حسب رغبته. كان لديه حب وارتباط شديد بالخلافة. كان مهتما بالرياضة، لذلك كان له علاقة خاصة مع الشباب أيضا، وكان يحضر إلى الملاعب ويشجعهم، وهكذا كان يقوم بتربية الأطفال أيضا. وفقا لتوجيهات حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه، بقي 313 درويشا في قاديان وقت تقسيم البلاد. كان آخر هؤلاء الدراويش الذي قد توفي، والآن لم يعد هناك أي درويش في قاديان. والجلسة السنوية في قاديان في هذا العام هي أول جلسة تقام بدون أي درويش، وقد بدأت اليوم. والآن يقع على عاتق الجيل الجديد المقيم في قاديان مسؤولية الحفاظ على تقاليد أسلافهم المضحين وقضاء حياتهم في قاديان بإخلاص ووفاء.
وفقهم الله تعالى لذلك. الذكر التالي هو للسيد ميرزا محمد دين ناز، رئيس صدر أنجمن أحمدية في ربوة، باكستان. كان ابن السيد ميرزا أحمد دين وتوفي مؤخرا، إنا لله وإنا إليه راجعون. كان منخرطا في نظام الوصية بفضل الله تعالى. دخلت الأحمدية إلى عائلته من خلال والده الذي أصبح أحمديا في عام 1942 من خلال تبليغ موظف أحمدي اسمه حشمة الله. تزوج السيد محمد الدين من السيدة نصرة جهان ابنة السيد عبد الهادي. كان لديه ابن توفي في شبابه، ثم تبنى ابن أخته وابنة أخته ورباهما كأولاده. ابن الأخت مريض الآن، نسأل الله تعالى أن يشفيه. في عام 1965 التحق بالجامعة الأحمدية، حصل على البكالوريوس وعمل في بعض الوظائف لفترة ثم التحق بالجامعة. بعد تخرجه من الجامعة في عام 1971 عين أولا في ميدان العمل، ثم عين مدرسا في الجامعة. كان يدرس الصرف والنحو، كما درس الأدب والفقه والتاريخ والتصوف. كما نال شرف الخدمة كنائب العميد في الجامعة. خدم في الجامعة لمدة 37 عاما، ثم عين ناظرا إضافيا للإصلاح والإرشاد لتعليم القرآن والوقف المؤقت. ثم في عام 2018 عينته رئيسا لمؤسسة صدر أنجمن أحمدية، وبقي في هذا المنصب حتى آخر لحظة في حياته. وقد وفق من قبل للخدمة في مجلس خدام الأحمدية ومجلس أنصار الله المركزيين، وكان رئيسا للصف الثاني لمجلس أنصار الله. كما عمل محررا لمجلة خالد ومجلة أنصار الله الشهيرتين. وفي عام 1994 نال شرف كونه أسيرا في سبيل الله لمدة تزيد عن شهرا وأسبوعا تقريبا. وقد خدم عضوا للجنة القضاء في دار القضاء. كان عضوا في مجلس الإفتاء ولجنة تدوين الفقه. كان سكرتيرا لمشروع بيوت الحمد، وكان رئيسا للمجلس العربي في باكستان. كانت لغته العربية جيدة جدا. تقول زوجته إن ملخص حياته كلها، وأنا أشهد على ذلك، كان المحبة للجميع ولا كراهية لأحد. يقول أحد أبناء أخته: أتذكر أن المرحوم قال لي مرة: بدأت صلاة التهجد منذ سن 10 أو 12، وأنا مستمر في أدائها بانتظام حتى اليوم، اللهم إلا إذا لم أستطع ذلك بسبب مرض. وكذلك بدأت أداء الصلاة جماعة منذ سن 10 أو 11، وواظبت على هذه العادة بالذهاب إلى المسجد إلا إذا منعني الأطباء أو كنت مريضا. وقال قريب آخر له: ذات مرة قضيت ليلة معه من ليالي الشتاء الطويلة، فرأيته يستيقظ ليلا ويصلي التهجد لمدة 4 ساعات تقريبا، وكان يقول: ينبغي أن نصلي تهجدا طويلا في ليالي الشتاء الطويلة. ويقول الراوي إن المرحوم كان عمه وأخبره ذات مرة أنه بدأ يصلي ركعتين نافلة منذ عهد خليفة المسيح الثالث رحمه الله، وما زال يواظب عليها بثبات حتى الآن. أقول: كان المرحوم يأتي هنا للاشتراك في الجلسة السنوية، وكان دائما يظهر إخلاصا ووفاء كبيرا عندما كان يزورني، وقد رأيت في عينيه المحبة والود ومستوى عاليا للطاعة دائما. وإذا دعاه أحد إلى بيته في أثناء وجوده هنا، كان دائما يضع شرطا أنه يريد أن يصلي الصلوات جماعة خلف خليفة الوقت، فكان يقول لمضيفه: إذا كان بإمكانك إيصالي قبل وقت الصلاة فيمكنني الذهاب معك، وإلا فلا. يقول أخوه السيد مشتاق بيك المقيم هنا: إن أخي وقف حياته للجماعة بناء على رغبة والدنا، وأدى حق الوقف حتى نفسه الأخير. أكمل تعليمه حتى البكالوريوس لأنه أحب أن ينذر حياته بعد تحصيل تعليم عال. بعد تخرجه من الجامعة
عرضت عليه جامعة مصرية وظيفة عالية براتب جيد جدا، لكنه رفضها وقال إنني وقفت حياتي في سبيل الله. وقد حدث ذلك في وقت كان فيه راتب الداعية 40 روبية فقط، وكان العيش بها صعبا. يروي السيد مبشر أحمد إياز مدير الجامعة الأحمدية بربوة حادثا عن أدائه حق مسؤوليته، فيقول: أتذكر عندما كنا ندرس في السنة الثانية أو الثالثة، وكان المرحوم ميرزا محمد دين يعلمنا العربية. في تلك الأيام كانت إحدى أخواته مصابة على ما يبدو بسرطان الدم. كان الأطباء قد يئسوا من حالتها. كانت تقيم في بيته قرب مبنى الجامعة الأحمدية. ففي أحد الأيام أعطيت زجاجة دم. بعد تركيب الزجاجة جاء المرحوم ليعطي درسنا في الجامعة الأحمدية، ولم يتغيب عن حصة التدريس. كانت حالة أخته سيئة جدا في ذلك الوقت. يقول الراوي: كان المرحوم يدرس في الفصل، وجاء أحد أقاربه ووقف خارج الفصل وناداه. استمع المرحوم لما قاله ثم عاد واستأنف تدريسنا. كان في ذلك اليوم يدرسنا قصيدة عربية فيها أبيات حزينة. أثناء تدريس تلك الأبيات تغير صوته ودمعت عيناه. يقول الراوي: استغربنا كثيرا كيف طرأت عليه هذه الحالة، وهو رجل شجاع جدا. على أي حال، يقول الراوي: درس المرحوم الحصة كاملة بوقار كبير، وبعد انتهاء الحصة خرج مسرعا من الفصل متجها مباشرة إلى بيته. وعلمنا فيما بعد أن الشخص الذي جاء لمقابلته والحديث معه خارج الفصل كان قريبا له، جاء ليخبره عن حالة أخته الحرجة، لكن المرحوم قدم أداء واجبه وذهب بعد التدريس، وتوفيت أخته بعد ذلك بوقت قصير. كان المرحوم يتحلى بمزايا كثيرة أدى حق وقفه على أحسن وجه. كانت له علاقة إخلاص ووفاء لا حدود لها مع خليفة الوقت دوما. نسأل الله تعالى أن يغفر له ويرحمه ويرفع درجاته. الذكر الثالث هو للمرحوم أكو مراد كاكاييف، الذي كان رئيسا وطنيا للجماعة في تركمانستان، وقد توفي قبل بضعة أيام. إنا لله وإنا إليه راجعون. تعرف على الجماعة من خلال الدكتور عبد العليم والمرحوم راويل بخارو، وبايع نتيجة دعوتهما المشتركة. كان قد أصبح أحمديا في قلبه أولا بسبب الدعوة، ولكنه بايع فيما بعد. شارك في الجلسة السنوية لأول مرة في عام 2010 وقابلني هنا، ثم شارك في البيعة العالمية، وكان سعيدا جدا على أنه بايع على يد خليفة الوقت. يقول الراوي: عندما كانت كلمات البيعة تردد، كانت تعابير وجهه تتغير بسبب الإخلاص والوفاء وقوة الإيمان، لدرجة أنني لم أصدق أنه الشخص نفسه الذي كان يتحدث معنا قبل قليل ضاحكا وبشوشا. قبل بضع سنوات بدأ العمل على ترجمة القرآن الكريم إلى اللغة التركمانية، وأكمله العام الماضي. بعد مشاركته في الجلسة السنوية في المملكة المتحدة في العام الماضي، طلب مني الإذن بالإقامة هنا لفترة أطول، وبعد إذني أقام هنا. كان ملتزما بالصلوات خلال تلك الأيام. بالإضافة إلى ذلك أعد ترجمة القرآن الكريم للنشر بمساعدة المكتب الروسي المركزي. لم يكن المرحوم أك مرات كاكاييف أول أحمدي فقط من تركمانستان، بل وفق أيضا لخدمة الجماعة الأحمدية في تركمانستان كرئيس حتى وفاته. قال في إحدى مقابلاته: أنا مسلم بالولادة، ولكنني كنت مسلما تقليديا. كان ذلك في عهد الاتحاد السوفيتي، وكنت مؤيدا للشيوعية. لكن القيم الإسلامية المعينة
كانت محفوظة في قلوبنا إلى ذلك الوقت. درست الرياضيات، لكنني كنت دائما أبحث عن الله بشكل أساسي. أي إله؟ الله تعالى أم غيره؟ هذا سؤال منفصل، لكنني كنت أبحث عن الله. كنت أعرف بعض آيات القرآن الكريم بالعربية، وبعد وفاة والدي رأيت رؤيا أن شخصا مسنا جاء وكان يرتدي لباسا أبيض. كانت ثيابه شديدة البياض لدرجة لا أستطيع وصفها. أشار هذا الشخص المسن القادم إلي بيده ودعاني للمجيء إليه، ولم يقل شيئا، فقط دعاني للمجيء إليه، وكان هذا في عام 2001. بعد ذلك علمت عن بعثة المسيح الموعود عليه السلام من خلال دعوة المرحوم راويل بخاريو والدكتور عبد العليم. وعندما رأيت صورة المسيح الموعود عليه السلام قلت عفويا: هذا هو الشخص الذي دعاني إليه. فهكذا قبل الأحمدية، ثم كما ذكر آنفا وبايع رسميا في عام 2010. تابع المرحوم في مقابلته المذكورة قائلا: إن لساني عاجز عن التعبير عن المشاعر الموجودة في داخلي، لأن النور الذي أعطتني الأحمدية يشعر به القلب أكثر بكثير من جميع الكلمات التي أستطيع نطقها بلساني الآن. أقول: كان المرحوم يظهر إخلاصا ووفاء كبيرا. يقول: أمرر كل خطبة وكل خطاب عبر قلبي وروحي، وأستمعها بتركيز شديد حتى أحفظها عن ظهر قلب. وكان يقول: إنني أعتقد أن بقاء العالم وتوفير الحقوق المتساوية في العالم مرتبط بالجماعة الأحمدية. أقول: لم يكن ممكنا له البقاء هنا بعد جلسة المملكة المتحدة العام الماضي، إذ قال: إن هناك زفافا في عائلتي في تركمانستان، وجميع الأقارب موجودون، ويجب أن أكون أنا أيضا هنالك بصفتي رب الأسرة. لكنني أعتقد أنه لا يوجد عمل أهم لي في هذا الوقت من العمل على ترجمة القرآن الكريم التركمانية. الأهم من كل شيء هو أن أختم القرآن الكريم. نسأل الله تعالى أن يغفر له ويرحمه ويرفع درجاته ويوفق أولاده أيضا لقبول الأحمدية والعمل بها إذا لم يكونوا قد بايعوا سلفا. سأصلي على هؤلاء المرحومين صلاة جنازة الغائب بعد صلاتي الجمعة والعصر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.